الخير بابا. صباح النور بنتي، صباح النور المتتبعين ديالنا الافاضل الكرام. كيف؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد. شنو غادي نبداو معكم هذا كبرتي؟ النهار رحله العلاج. ان شاء الله. كلشي الناس، كلشي في التعليق كيقول لي خصك تشوف صحتك. دير هكا. لان الصحة هي الاولى، وانا كنحس بعينيا كيتدهوروا، والله العظيم الا نهار على نهار، نهار على نهار عينيا كيرجعوا للور. يعني تصوروا صافي ما بقيتش الكتابة الرقيقة ما كنشوفهاش نهائيا، نهائيا ما كنشوفهاش. التعاليق بحال ملي كنكون في ال live كنشوفهم بالسيف، خصني نبقى نبحث مزيان، ومع ذلك الحريق في عيني، حتى الحريق كيتشكو. فهمت. شي من الداخل كيتشك. كتحس والله بهم anormal. ماشي طبيعي. ايوا غادي نجي نشوف دابا، راني خديت واحد rendez-vous خداتو لي يسرا مسكينه، الله يرضي عليها والله يجعل ربي يوقف معاها حتى هي. امين. مسكينه واقفة معايا ومهتمه بهذا الشيء بزاف. شدت لي واحد rendez-vous عند واحد الطبيبه. دابا حنا كنتسناو الوقت ديالنا، دابا هادي حنا الباب 11 ديالنا. وثلث، هادي 11 وثلث، هي دايرة معنا 12، ياك؟ اه. 12. جينا دابا نفطروا هنايا، حنا en face معاها. جيت اليونا. نفطروا انا ويسرا، اليونا سميتها هادي. اه. جينا لهاد اليونا نفطروا انا ولاله يسرا الغزالة ديالي. قلت له بابا شنو بغيتي؟ قال لي الصراحة انا ما بغيت حتى حاجه. لان بابا دابا راه عنده deuxième فطور. حيت ما خلاتنيش اللبنة نخرج بلا فطور، دارت لي شي بركه، فطرت غير نمقت هي هذيك. ودابا يسرا قالت لك والو تزيد تفطر، ما عندي ما ندير، فيها خير. داكشي وراها اللي فرحانة كاين. يسرا بالكاميرا ديالها الجديده. انا الصراحة الله عجبتني. عجباتك ياك؟ عجبتني، يعني انيقه وشي حاجه، شي حاجة زوينه. وما كتبانش فيها كاميرا. تبانش كاع، سبحان الله الشدة فيها سبحان الله. حليلوة. شي حاجة زوينه. هنوريكم دابا، هيا دابا راه طافيه، دير غير هكا، دابا هكا راها شاعله، شوفوا. والعجب هذا. شوف كيفاش كتصور. هادشي بابا. غادي وكي يتقدم. نقدر نطلع هكا. والحمد لله على هذا الوقت، الحمد لله، الحمد لله. حتى اللي ما لحقناش حنا نخليوها لوليداتنا. المهم. هذا حال الدنيا، اللهم لك الحمد. دابا راها كتطفى، صافي طفات. حطها تما بابا، والله يسهل لك الامور انت. آمين. تشريها وتشري ما حسن. ان شاء الله غادي. عرفتي سبحان الله كنبغي نشوف اعلى الدرجات. وانا كذلك ومثال هادشي احساس متبادل. هادشي راه متبادل، وهادشي ماشي غير كتبقى عندي. فيا ملي كنلقاك مهموم ولا شي حاجه. هادشي يهم الدنيا كثير، والله الا هاد 3 ايام دابا هادي وانا مهموم. علاش؟ راكم شفتوا ما كنحطش بزاف، بحال اللي كيجيني واحد كيجيك الضيم، ولكن دابا انت كيجيني المشكلة ماشي شويه، كيجيك ساعة ساعة بحال بزاف. داكشي داز عليا ماشي ساهل، عاد كيرجع، عاد كان بحال ديك الساعات كنت شاد في راسي، ودابا دابا رجع داكشي شوية دابا بشويه. كيرجع عليا داكشي داز عليا ماشي ساهل، المشاكل مازال ما تقاداتش، مازال الامور ما صفاتش، مازال. ولكن الحمد لله احسن من اللي كانت. بابا. احسن الحمد لله، ولكن خوتك مصيرهم مجهول، يعني ما كنشوفهمش ما كلشي بيد الله. داكشي بحال شي تا هي تعرف ما عندك ما تعرف والله. داكشي كيأثر عليا لداخل، والناس بعض الناس الله يهديهم ما كيرحموش، بعض الناس ما كيرحموش. البارح، غير البارح مثلا، غير بلا بعيد، البارح فاطمة الزهراء حطت فيديو، وعرفتي الناس كيفاش تيهاجموا، كيفاش تيتنمروا عليها، بحال اللي هاد البنت ما عرفت شنو دارت تحت الله، بحال اللي ما عرفت شنو كدير. علاش؟ بنت في دارهم جالسة معايا، تفكرات في خوتها، وغلطت واحد الغلط، مثلا صبغت شعرها، دارت الضفار، قالت لهم انا هادشي غنحيدو وما غنعاودش نديرو. هادشي غير خاص غنحيدو ما غاديش نديرو. وما نعاودش ندير هاد الضفار، وانا فرحت وغادي للكوزينه وتعلم مسكينه شغل الدار وهذا، والناس كتهاجم وتضرب فيها. لا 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 لا، شوف. ساعات تبارك الله عليها حتى هي، والله الا هي اللي بردت لي الجنوب. باش بردت لي الجنوب؟ باش؟ ما مسوقاش، واخا انا كنقول لها شوف بنتي اش كيقولوا، شوف، كتقول لي يطبلوا ولا يغيطوا، والله يقولوا حتى غدا العيد، انا اللي في راسي غنديرو غندير. هادشي بابا اللي داكشي اللي كاين. كتقول لي انت هو با، ماشي هاد الشياطين اللي كيدخلوا في التعاليق، داكشي اللي كتقول لي بابا غنديرو صافي. بحال هي اللي برداتني. ايوا وانا عاوتاني شنو تيعطيو وتيهضروا وتيدخلوا في شي مسائل وتيردوا راسهم هما اللي تيحكموا وكيردوا راسهم هما موالين الشأن. شوف بابا، ما تعطيهمش وقت كاع، صافي. صافي داكشي كي حسبي الله ونعم الوكيل. المهم صافي. نسى عليك. انا غنعيش الحياة ديالي. اللي بغى يقول شي حاجة يقولها، اللي بغى يدير شي حاجة يديرها. انا كندير. ولكن انت ماشي في هاد الضيم وهادشي بسببهم. كيتجمعوا بنتي من هنا ومن هنا ومن هنا، وكتكون واحد الحالة نفسية صعيبة وصعيبه بزاف. ايوا راه هادشي اللي بغاو. ولكن ان شاء الله غادي نخرج منها ان شاء الله. من نيتك، راه هادشي اللي بغاو، صافي درتيهم اللي بغاو. بعدا غير نقاد، لا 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 والله، انا زعما غادي غنتجاوز هادشي باذن الله. انا كنصلي الحمد لله صلاتي، وكنهضر مع وليداتي، كنحاول ننصحهم، وهما الله يرضي عليهم حتى هما كيسمعوني وكيديروا لي الاعتبار بصراحه، كلهم بدون استثناء، من يسرى حتى لهذا كيسمعوني، كيديروا بكلامي، ما كيقدروش بحال مثلا يتجاهلوا هضرتي، وهذا الشيء كيفرحني، وانا ان شاء الله هادي غادي بوحدها راه حاجة زايد زوينه. وقدام. نعمه، هادي بوحدها نعمه، خصك الحمد تفتخر لله. بها. اللهم لك الحمد، انا ديما فطورك نفخر جا. بكم. شكرا اخويا، بارك الله فيك، الله يخليك. شكرا. بارك الله فيك اخويا، شكرا. بسم الله، هذا اللي كنتسناه فريق الصبر. بسم الله، بسم الله. الحمد لله. اوكي، خدينا فاسي فاسي. شكرا، بارك الله فيك. حلينا بابا. واخا. كاين زوج زيتون. حل. لا بلاتي، هادشي بالسر، تسمى الحمام غيطير. سمح لنا، الله يحفظك. لا عادي. واحد، جوج، ثلاثة، الله يعطيكم الصحة. كناخذ. هكا. نسيت ما قلتلوش. انت كتسنى طرابش. اه كنت. عرفتي، نسيت ما قلتلوش يدير نص طيبه، ما كيعجبنيش هكا، نسيت. ها هو هذا نص دابا فهمتي. هاك تبات. دفعي دفعي، ها هو نص طيب، هاد البضاعة ديال الله مازال. كيعجبني انا هكا. يلا بصحة، يلا هذه بنت البلاد، واحد، جوج، ثلاثة. ما نتفكروا الماكلة حتى لغدا ان شاء الله. اويلي. هادشي كيشد الشبع. زيت البلدية، الله يخطيها الشريفة ديالنا. النبي صلى الله عليه وسلم قال لك: اكلا ودهنا ونور في البيت. على عليه الزيت. الصلاة والسلام، على الزيت. على الصلاة والسلام. الشجرة المباركة عرفتي واحد القيمة، عندها واحد القيمة ما شاء الله، الشجرة المباركة. اهلا، مرحبا بك عند دكتور العينين. الله يبارك فيك بنتي، الله يرضي. هو مسكين جا باش يدوز على عينيه، العوينات مساكن واكلينها. بزاف، ماشي شوية. تقدروا القرآن يدير لكم مشكل. مشكل كان معايا مزيانين، دخلت بحال عامين ونص، بحال عامين الحبس، صافي عينيا بداو كيتدهوروا. درت شحال من الاول، صافي كنحط الكتاب حقيقة ما عرفتش كيفاش. واخا والبعد مزيان؟ البعد نسبي، ولكن حيت قربك راه تشكان تشكان. شحال ديال الوقت باش تحس بالعين ولا؟ تحس بلي عام ما شديتش. الحمد لله، السكر وال tension؟ وما عنديش الاعراض ديالهم زعما، الحمد ما لله. قلبتي ما حتى شي حاجه؟ ما قلبتش، ولكن الاعراض ما عنديش. انا كان السكر يعني ديتو لراسي. مزيان. ناقص شوية السكر. d'accord، مزيان، بعيد. ما كنسخف الحمد لله، ما الحمد لله، الحمد لله. بغيت غير حتى الملحة الا قدرتي تنقصها شويه، نقص. ما عنديش معاه اصلا بزاف. صافي. كناكلش الماكلة مع الحبس. مع الحبس. غير قياس. مزيان، خصك تحط لك الحياة ديالك. وتفعلي الشفايف ديالك مزيان، تسقي مزيان، عندك la tension ديال العينات، صافي صافي مزيان. OK صافي، سمحي لي صورة. علاش كتصور؟ حيت هو youtubeur. D'accord، كتصور كلشي. ما كاينش، ما كتحسش، كاين الفرق. D'accord، شوف عاوتاني الا درنا بحال هكا. لا. لا، ما كاينش الفرق. دابا ناصحه. دابا كتبان لك هكا احسن. ناصحه. صافي، d'accord، البعد ما نركزوش عليه بزاف، نحاولوا نركزوا على القرب. البعد عندنا دابا بحال بلا نضادر والو، وبنضادر. Bien sûr، القرب، حيت القرب راه كيمشي مع العمر، ما عندوش علاقة بشنو دوزتي ولا حتى شي حاجه. كيمشي مع العمر. 40 عام الفوق تيبدا ينقص النظر. D'accord. فهمتي؟ طبيعي. عادي، donc ما عندكش باش تخلع حتى شي حاجه. حتى حاجة دكتور. Donc دابا غادي نحاولوا نشوفوا الشبكه، parce que دابا ولا ما قلتي بيناتكم نشوفوا الشبكه، donc نقدر لكم نشوفوا الشبكه، عاد نشوفوا هاد المشكل ديال التكل. Pour moi ما عندكش باش تخاف، صافي ندير كلشي مزيان. دكتور كلشي زعما بصراحه. صافي، شوفوا جا الحروف كتقدر تفرزهم، دابا نديرو حتى شي نبات، هادو عينات طبيعيين. الفوق هذا تبان عندي من باين. هادو ساهلين. والصغير. شوف ليا الصغار. الصغير. شوف دابا قلت لك بحال هكا. هكذا مزيان. C'est très bon، دابا مزيان. دابا تيبان لك مرتاح. تيبان. شوف شكون احسن عاوتاني، واش هكذا ولا هكذا؟ تقريبا بحال بحال، مزيان. تقريبا بحال بحال. ولكن الاول كنظن حسن. هذه هي الاولى. اه، حسن. هكا مرتاح فيها اكثر. مرتاح كنشوف. فيها اكثر من هذه. حتى هذه مزيانه. حتى هذه مزيانه، حتى هذه مرتاح فيها. مرتاح. D'accord، غنديرو غير un petit test عاوتاني باش نجربو. رجع لي راسك اللور عافاك باش ما تخصكش الفراغ. مزيان. مزيانه. بالنسبة دكتور، هادشي ديال التشكال اللي داخل. مازال تنشوف، دابا بدينا ما كاين ولا عندها، عاد نشوف. شي pommade. دابا حنا تنجربو غير ال test. دابا غادي نديرو بحال انت باش تخدم بزاف، تخدم بالكتوبه؟ التليفون. التليفون. خدمت في التليفون. التليفون. ركزوا راسك شوية، خاصك تبقى ديما la position بحال هكا. قريب هو غير دابا. تنشوف بحال هكا. دابا مزيان. تيبان لك. نسبيا تيبان. خاصك ديما la position تكون هكا، حتى التليفون ما كتبعدوش. كاين خصني ندير النظر شويه. دابا انت شوف la position اللي درتها. صافي. انا خصني غير العبار دابا، ما هذا غير شكلي، حنا غير العبار اللي كنشوف انا تتخدم. هذه هي. هما. هنا كتشوف لتحت، هنا الفوق، هنا اليسار، هنا اليسار، هنا الفوق، هنا لتحت، هنا اليمين، هنا انت اليسار. مرتاح. هكا. حتى تشوف دابا انت مرتاح. بابا دارت له تقطيره، ما كتحرقكش في عينيك؟ كتشوط شي شوية بنتي. شويه. قلت لي ما خصكش تحل عينيك. صافي، تبقى غير مغمض، ماشي مشكل. بابا، على السلامة. الله يسلمك يا بنتي، الله يكرمك. خرجتي بكري، فين مشيتي؟ ايوا بنتي، الا ما خرجتيش بكري ما تقدريش. حتى انا ناعسه، كيقول لي bye bye. لا بدا تقضي شوية بكري، والحمد لله بعدا قضينا، نكتب الله نشوف دوزت بنتي على عينيها. ياك لاباس؟ اللهم لك الحمد. قالت لي الطبيبة باللي راه، قالت لي الشبكة عندك زوينة العين، اللهم لك الحمد. الحمد لله. ال tension العين عندك مزيان، غير شنو هو، فاش كتوصل لهذا السن دابا بدا كينقص لك القرب. دابا انا القرب نقص لي، وراه داير لي واحد التقطيره كنضبا لي الصوره، يعني قلت لي واحد الساعتين عاد تمشي منك. اش غديرها ديما؟ لا، عطاتني واحد التقطيره نبقى نديرها ديك جوج مرات في النهار، تصفيني عيني شي شويه. قلت له تسالا شريها، راه ما غالياش بزاف. ايوا هادشي اللي كاين بنتي. ولكن قبل كاع ما كان عندك هذا المشكل بالعينين قبل ما ولا بدا غير الزمن مع السن وصافي، ما كاين حتى حاجه، الحمد لله. دارت لي، قلبت لي الشبكة العين، قالت لي مزيان، قلبت لي ال tension بعينيا، قلت لها مزيان. ايوا هادشي اللي كاين بنتي. الحمد لله. قضينا عاوتاني واحد الغرض معايا وصلت، دابا تشوفوا في القناة ديالها. ويسرى مسكينه هي اللي وقفت معايا هاد الصباح، ومشينا وجينا. وفطرنا في القهوة انا وياها، راكم شفتوا. ياك اسيدي. إيه. انا نقيت في الكناش. يلا فطرك، مرحبا بك. الله يخطيك، باينة فيك راك عيانه با. هادشي اللي عطانا عيانه بنتي. ايوا الله يخليك لينا وشي صحيحه جديده. امين امين. غنحيد لك، الله يعطيك الصحه. حشك حشك. حشك حشك حشك. الرضا عطاك الصحه. يخليك يخليك، ما دير رجلي. شوفوا شوفوا، يخليك، عزك الله بابا. دابا حتى لهنا غادي نقول لكم السلام عليكم المتتبعين. بغينا منكم غير شي دعوات ديال الخير، الله يجازيكم بخير، الله يخطيكم، الله يعطيكم صحتكم ويخليكم ربي وليداتكم حتى نتوما. حنا كنكافحوا على وليداتنا وهذا الشيء اللي كاين، الله يخطيكم. bye bye. حتى لهنا غنقول لكم السلام عليكم.